مكي روسان رئيس جمعية المناهل الثقافة والرياضة. نشكركم على الالتفاتة ديالكم اللي درتوا لنا التغطية لهذا الحفل الجميل بمناسبة اليوم العالمي للمرأة. فاحنا كجميع الجمعيات على الصعيد الوطني نحتفل اليوم الأم المغربية، وهذا الاحتفال هو روابط ديال الصداقة والعلاقة الحميمة كتجمع ما بين جميع الأسر ديال جمعية المناهل، كذلك مختلف الفاعلين الجمعويين اللي حاضرين في هذا الحفل البهيج، اللي هذه الفقرات الحمد لله اللي مرت في أحسن ما يرام. فبدورنا ما عندنا إلا أننا ندافع ونطالب بالمزيد من الحقوق للمرأة المغربية عامة والمرأة السويسية خاصة. فهذا الحفل الحمد لله يتوج بالأمس بالحفل الختامي ديال الملتقى ديال الأنشودة اللي نظمته جمعية التفاوين بأكادير بمناسبة اليوم العالمي للمرأة، اللي جمعية المناهل فازت بالجائزة الكبرى اللي هي بمثابة انطلاق حقيقي للجمعية المناهل بمناسبة هذه السنة. فاحنا تنشكر الجميع اللي أزرنا وساندنا وساعدنا باش ننجحوا هذه التظاهرة اللي كانت في المستوى العالي. تنشكر الجميع وتنحييكم أنتم كذلك أهل المنابر الإعلامية. تنتمنى لكم التوفيق وشكرا. أخوكم في الله محمد روسان، الكاتب العام لجمعية المناهل للثقافة والرياضة بإنزكان. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وما بك من نعمة من الله، وأما بنعمة ربك فحدث. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. في البداية أنا جد مستبشر بهذه الالتفاتة النبيلة والمبادرة الطيبة من الجمعية الأم جمعية المناهل والثقافة والرياضة بالإسكان على تنظيمها لهذا التكريم المتميز، هذا العرس التربوي الثقافي البهيج. يعني ليلة امتزجت فيها عناوين الوفاء والاعتراف بالجميل للرموز المعطاءة في المشهد الثقافي لمدينة إنزكان. فجمعية المناهل تعد من خيرة الجمعيات لمدينة إنزكان، وجمعية المناهل واكبت جميع المحطات من مهرجانات تعنى بأنشودة الطفل والمسرح، وحضورها كذلك في تنظيم الندوات والمحاضرات والمسابقات الثقافية. زد على ذلك أنشطة بيئية، حضور متميز في جميع المناسبات كذلك الوطنية والدينية. مسيرتنا داخل الجمعية هي مسيرة حافلة بالعطاء. أجد صعوبة كي أقوم بجرد بجميع المراحل، فالحمد لله العشرية من الألفية الثالثة كانت حافلة بحق بكل ما أوتيت الكلمة المعنى، يعني كان حضورا متميزا على جميع المستويات، وهذا فضل من الله وفضل من السادة أعضاء المكتب لجمعية المناهل الذين وفروا لنا مقومات نجاح أي تظاهرة من التظاهرات نعتزم المشاركة فيها ولا تنظيمها على المستوى المحلي. فأقوى اللحظات التي عشناها مع جمعية المناهل فهي مشاركة الجمعية في مهرجانات أنشودة على المستوى المحلي. يعني كانت الجمعية أقولها كانت تسيطر على منصات التتويج، يعني ولا أدل على ذلك مقر الجمعية الحافل بالتذكارات والشواهد على مستوى الأنشودة والمسرح. وكان يراودنا واحد الحلم، ألا وهو أن نصل بالجمعية إلى منصة التتويج على الصعيد الوطني، وتحقق لنا هذا الهدف النبيل من خلال التخطيط الاستراتيجي للجمعية. وشاركنا في المسابقة الجهوية الفاصلة لاختيار الفرقة التي ستمثل جهة سوسنة الصدرعة في مهرجان مسرح الشباب سنة 2006.
ووفقنا الحمد لله وشاركنا في مسرح محمد الخامس يعني. وكان احتكاكنا بخيرة الفرق على الصعيد الوطني، وكان لجمعية المناهل الحضور في منصة التتويج الختامي، ونال الطفل الموهوب في المسرح آنذاك فؤاد عرب على جائزة أحسن ممثل. فلما رجعنا تم الاحتفال بجمعية المناهل على الإنجاز الذي حققته على الصعيد الوطني، ولم نكتفي بهذا القدر، فكنا كذلك وضعنا هدفا آخر أن نتألق كما تألقنا على المستوى المحلي والإقليمي والجهوي في أنشطة الطفل. كان لنا موعد مع مهرجان وطني لموسيقى الشباب، ولكي تصل إلى النهاية يجب أن تمر من الإقصائيات، والحمد لله وفقنا يعني في جميع المراحل، هذه المراحل التي أتت أكلها، ونافسنا فرق قوية على المستوى الجهوي. وكانت رئاسة اللجنة آنذاك للسيد الحاج إدريسي مدير المعهد الموسيقي، الذي نوه وأشاد بالفرقة الموسيقية آنذاك، والحمد لله حضرنا في النهائيات وحققنا المرجو، شرفنا جهة سوسنة الصدرعاء، والحمد لله ها هي الثمار. لأن ما نشاهده اليوم في هذا الحفل التكريمي هي ثمار الشجرة التي زرعناها، فنحن الآن نجني ثمار ما زرعه الإخوة الأطور جزاهم الله خيرا، لأنه كان لهم كذلك الفضل. يعني لائحة طويلة يعني كانت الجمعية فيها ولا زال فيها أطر أكفاء على جميع المستويات. وأذكر على سبيل المثال الحصر يعني المؤطر والفنان مقتدر محمد بركات، كذلك الأستاذ فارس سرور، الفنان الراحل رحمة الله عليه الفنان هشام العيدوس، الذي هو الآخر كانت له بصمة يعني في نجاح جمعية المناهل، كذلك تلا من الأطور أمثال كذلك الأستاذ محمد برحيم، يعني لائحة طويلة. فنشكر جمعية المناهل على هذه الالتفاتة النبيلة التي يسجلها التاريخ بمزيد من الفخر والاعتزاز، ونتمنى لها كامل التوفيق والنجاح. فهي جمعية نموذجية. أتمنى من الجمعيات الذين بدأوا مشوارهم أن يقتدوا بمثل هذه الجمعيات، فجمعية المناهل لها مرجعية، فكل من أراد أن يقتفي أثر النجاح والتفوق في المسار الجمعوي فأبواب جمعية المناهل مفتوحة لجميع الرواد والمتتبعين. وشكرا. وهي هذه المناسبة، وكما يقولون المناسبة شرط، فبهذه المناسبة لا تفوتني المناسبة دون الإشادة يعني والتنويه على الأب الروحي لجمعية المناهل، والدي الحاج الكيروسان، الذي كان له الفضل علينا وعلى مجموعة من الأخوة الأطور، وكذلك السادة أعضاء المكتب، من بينهم أبرزهم الحاج عبد الملك الدير. يعني كانوا يدعمون جميع اللجان المنبثقة عن الجمعية. فأؤكد على أن نجاح الجمعية في التسيير ديال الأنشطة يتوقف على اللجان، وكانت أي لجنة يعني ترفع تقريرها إلى المكتب يعني لكي يبت في النشاط الذي تقترحه. الحمد لله جل الأنشطة كان السادة أعضاء المكتب يزكونها ويوافقون عليها، وعلى رأسهم الحاج الكيروسان الذي كان ولا زال يقدم الدعم يعني اللا مشروط يعني لإنجاح جميع الأنشطة، فجزاه الله عنا خير الجزاء. بسم الله الرحمن الرحيم. تحية تربوية للجميع. الاسم فاطمة الزهراء حمومي، منخرطة بجمعية المناهل، صفة مؤثرة داخل الجمعية. كتنظم الجمعية ديالنا اللي هي جمعية المناهل للثقافة والرياضة الإنسان الحفل بخصوص الاحتفال باليوم العالمي للمرأة، اللي تقريبا كل الجمعيات كل شيء تحتفلوا به، وابت جمعيه المناهل على انها ايضا ان تحتفل بهذا اليوم العالمي باش تخصص فقرات فنيه عباره عن رقصات تربويه مع موسيقى، وذلك تخليدا لهذا اليوم اللي يعني كيحتفل فيه
جل انحاء العالم هما كيحتفلوا بهذا اليوم. عليكم. انا يعني بصفتي كمنخرطه بجمعيه المناهل الثقافه دابا الانسكان، فقامت اليوم 15 مارس 2015 بتنظيم حفل حول المرأة. ويعني كما كتشوفوا هنا يعني كانت جهود كثافة بأننا كنوجدوا لهذا الحفل هذا، والحمد لله يعني داز في المستوى. ويعني واخا كانت بعض العراقيل يعني الحمد لله أننا حاولنا نتجاوزهم، يعني من الصغير حتى الكبير كان تعاون، كانت جهود مكثفة لا من الأطر ديالنا اللي كنشكرهم اللي كانوا سهروا على تنظيم هذا الحفل هذا، ولا من المنخرطين اللي معنا ولا المشاركين. يعني اش نقول لكم، انا فرحانه بزاف فيهم حيتاش كنت انا مشاركه في هذا الحفل هذا، وشكرا. السلام عليكم. فيصل مفتاح، الكاتب العام لجمعية المناهل الثقافة والرياضة مدينة إنسكان. بداية كنبغي نرفع آية التقدير والشكر للتغطية الإعلامية الجادة والفاعلة للجريدة الإلكترونية إيموزا 24. كنشكرهم على هذه الثقة اللي وضعوا في جمعية المناهل من خلال التغطية ديالهم. كما شفتوا اليوم الاحتفال بالمرأة من خلال تكريم مجموعة من النساء الرائدات داخل جمعية المناهل اللي عطاو الشيء الكثير على مدار 22 سنة من الإبداع المتواصل في سبيل خلق نهضة جمعوية داخل المناهل. كنشكركم بزاف، كنشكروا أكيد كل رواد وكل فعاليات المجتمع المدني اللي ساهمت من أجل إنجاح هذه التظاهرة، من أجل إنجاح أكيد الاحتفال بالمرأة. يعني إلا كان مخصص ليها نهار في واحد كما قلت لهم ديجا، فالمرأة عندها 365 يوم كل احتفال بها بالإجازات ديالها. كنعرفوا بأن المرأة هي الأم ديالنا والزوجة والابنة، يعني كتكون رائدة في المجالات ديالها. هذا الاحتفال اليوم هو عربون محبة وتقدير لكل امرأة عربية وكل امرأة مغربية ومرأة أمازيغية المناضلة والمشتغلة في الحقوق، كانت مهنية أو كانت في البيت. كنشكركم مرة أخرى، كنتمنى إن شاء الله مزيد من التوفيق للعمل الجمعوي بمدينة إنسكان اللي هو خزان مجموعة من المواهب، وكنتمنوا أن شاء الله الاستمرارية تكون وناخذوا بمشعل العمل الجمعوي بالمدينة ونمشوا به إن شاء الله. شكرا.